السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله لقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكون ان شاء الله بصحه جيده. فاليوم ان شاء الله نشارك معكم هذه الحسه اولا الشوربه هذه اولا الحسوه ديال الشعير اللي كتجي زوينه وفي نفس الوقت كما كتعرفوا في هذا الفصل هذا فالانسان كيحتاجها لانه كتسخن الجسم مزيان. هنايا كما كتشوفوا كنتمنى نتنا الاعجاب ديالكم وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. دابا ان شاء الله كما كتشوفوا عندي هنا البلبوله واحد تقريبا 200 غرام. فانا غادي نغسلها مزيان وغادي نحطها على جنب، يعني غادي نغسلها ونحيد منها الماء لانه هي ما غليظاش، يعني البلبوله شويه يعني ديك ما رقيقاش بزاف شويه. هنايا عندي طنجره درت فيها شويه ديال الزيت، غادي ندير بصله متوسطه محكوكه وغادي نخليها تشحر هنايا واحد شويه. هاد البصله هادي هنا اللي بغى يضيف الثومه حتى يضيفها. المهم انا هنا درت كتافي صغير بالبصله، وهنا غادي نزيد معلقه مع عمره ديال الملحه، فكتبقى الملحه على حسب الذوق. وهنا غادي نحركها هنايا حتى غيتغير لها اللون غير واحد شويه، يعني ما غاديش نخليها حتى غتحمر مزيان وانما غير غيتغير لها اللون واحد شويه، يعني باش كتطلق واحد المذاق ديالها زوين وفي نفس الوقت كتبن حتى ديك الحسوه. هنا غادي ندير الماء الكافي اللي غادي يكفيني انني غادي نطيب فيه ديك البلبوله. هنا غندير حب رشاد اولا حب الرشاد، عندي الخرقوم اولا كركم، السكنجبر اولا الزنجبيل، الزعتر، الحبه السوداء، السانوج. هادو هما التوابل اللي غادي ندير ليها. ومن بعد هنايا غادي نزيد ليها البلبوله اللي كما كتشوفوا هذه بعد ما كنت غسلتها وخليتها. فهنايا انا ما رقدتهاش لانه حيت ماشي غليظه، لانه الغليظه متى هذه كتحتاج ان ترقد في الماء، فهذه انا ما رقدتهاش باش دغيره كطيب هذه، يعني ما كتعطلش ما كتاخذش واحد الوقت كثير. هنايا غادي نحركها هنا كما كتشوفوا، فغادي نخليها هنا حتى غادي تغلى وغادي نخليها من مره غادي نبقى نحركها حتى غادي طيب مزيان. هنا من بعد ما طابت لي الحسوه ديالي اولا الشوربه، فهنا غادي نضيف لها واحد المعلقه كبيره ديال القزبر المدنوس، ومانيش يكونوا طريين، انا غير ضفتهم، انا تطفيت على عاد ضفتهم. فكانت هذه هي الشوربه اولا دول الحساء ديالنا كما كتشوفوا. فانا هنا رافقته سميتو هذا بشويه ديال الكمون وزيت الزيتون وزريعه الكتان اي بذور ديال الكتان. وهنايا كيبقى هادشي غير اختياري، فاللي بغاه يزيدو كيزيدو واللي ما كيعجبوش فمن طبيعه الحال ما غيزيدهاش. هنايا هذا هو الفيديو ديال اليوم، فكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وكنبغي نشكر هنا جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى ان شاء الله دائما التوفيق للجميع. تنقول لكم السلام عليكم، فيديو اخر ان شاء الله.